واليوم رجعت المكتاك، البلاصة اللي حكيت لكم عليها وقلت باذن الله يجيها نهار وتكون اقوى salon de thé في تونس كامله. وباش نشوف هل انه وراه وجه السوق فقط، وحبيت ناخذ راي العباد اللي جربت، والحمد لله كلهم قالوا لقاو احسن من اللي حكيت عليه، وكانت تجربه ناجحة بامتياز ليهم. و déjà فما برشا حاجات ما حكيتش عليهم خاطر لازم برشا حلقات. واليوم اخترت باش نجرب التي نتاعهم. كيما نشوفوا كيفاش يجي براد مزيان ويعمل لنا زوز كيسين ومعاها قراوش، والجميلة جدا مغرفه السول، وهكذا يتقدم للناس الكل بنفس الكميه. والصدمه وين قالوا لي سوم هذا الكل ب7000، يعني بالحق حاجة غادي من الطياره. وبالاضافة انه حاجة بنينه على الاخر، والقراوش زاده كيف كيف. وخذيت gâteau pistache سومو 12 دينار، وبالحق نراه طرف معتبر ومذخمات يتكل بالمغرف المزيانه هذه وبنين على الاخر راهو. وعلى فكرة تحدوني اي واحد يجي ويجرب الجاتو وما يعجبوش من غير ما يخلصوا. وزيادة تنجموا تعديو معاهم commande راس العام ولا عيد ميلاد ولا اي فرحه، لكن عندهم ثلاثة.